عليكم السلام محبتي. اهلا وسهلا بكم في برنامجكم القصص القرآنية. وهذه الحلقة رقم 785، وهي اخر حلقة في اختلافات الفقه السني او الدين السني في تشريعات الحج، ويعني اختلافاتهم في مناسك المرأة في الحج. اولا، ربنا سبحانه وتعالى جعل الحج للبيت للناس جميعا، من الصين الى امريكا الجنوبية الى امريكا الشمالية الى اسيا الوسطى الى اخره. يعني الناس جميعا معناها رجال ونساء. وربنا سبحانه وتعالى لم يجعل تشريعا للمرأة خاصا بها إلا فيما يخص بقى المواريث، فيما يخص كذا إلى آخره. لكن في الحج المرأة كالرجل في كل حاجة، مفيش لها تشريع خاص. أنا قريت مرة كتاب عن أحكام المرأة لابن تيمية في حكاية الطواف والكلام ده، يعني صدع دماغي. آراء متعارضة ويطلع وينزل وبتاع كله عشان خاطر يحجر على المرأة من حكاية الطواف إلى آخره. الشيء الغريب بقى ان موقف الفقه السني بالذات من المرأة في الحج. فصنع أئمة الدين السني أحاديث تفيد أن المرأة تشارك في مناسك الحج بالطواف وسعي، منها حديث عائشة: خرجنا مع رسول الله عام حجة الوداع فأهللنا بعمرة، ثم قال رسول الله: من كان معه هدي فليهل بالحج ومع العمرة، ثم إلى آخره. قالت: فقدمت مكة وأنا حائض ولم أطف بالبيت ولا بين الصفا والمروة، فشكوت ذلك رسول الله فقال: أنفقي رأسك وامتشطي وأهلي بالحج وداع العمرة، ففعلت إلى آخره. وبعدين رواية تانية يقول: خرجنا مع النبي ولا نرى إلا الحج حتى إذا كنا بصرف حضت فدخل على النبي وأنا أبي فقلت: أنفستي؟ يعني جات لك الحيضة؟ قلت: نعم. قال: إن هذا شيء كتب الله بني آدم فاقضي ما يقضي غير ألا تطوفي بالبيت حتى تغتسل. يعني منعها أن تطوف إلا لما تغتسل. احنا قلنا سابقا ونعيد إن الطهارة هي واجبة فقط للصلاة، أما قراءة القرآن لا يلزم فيها طهارة، الصيام لا يلزم فيه طهارة، الحج لا يلزم فيه طهارة إلى آخره، الصلاة فقط. بعد كده الشافعي يتطرف ويمنع بمنع المرأة من السعي والطواف، ويزعم ويقول لك: قال ابن عمر: وليس عن النساء سعي من البيت ولا بين الصفا والمروة. ويقول: سئل عطاء واحد من التابعين: أتسعى النساء؟ فأنكره نكرة شديدة. والشيخ مجاهد قال يعني إن هو رأت عائشة النساء يسعين من البيت فقلنا: أما لكن فينا أسوة؟ يعني أنت مش المفروض تتأسوا بنا، إحنا مش علينا سعي إذا مش تسعوا. وبعدين التناقض يزداد بقى في رواية البخاري إن خليفة الأموي هشام بن عبد الملك منع النساء في عهد من الطواف مع الرجال. فاعترض عليه عطاء وقال عطاء: كيف يمنعهن وقد طاف نساء النبي مع الرجال؟ يعني عطاء مرة يقول لك لا ما يصحش، وهنا يقول لك لا ازاي، لا ده يصح. و الحقيقة كانت في يعني أسباب تاريخية في هذا، اللي حكاية بقى التحرش بالنساء في الطواف. وده اللي خلى الشافعي يقول لك: لا رمل على النساء ولا سعي بين الصفا والمروة ولا اضطباغ، إنهن مأمورات بالاستتار، والاطباع والرمل مفارقان للاستتار. ده في كتاب الأم. والموضوع زاد على أكتر من كده بعد لما اشتهر يعني مكة بأنها مكان للمجون. وعمر بن ربيعة الشاعر الأموي المعروف كان يروح يقابل النسوان ويروح يطوف بيهم إلى آخره، والنسوان كانوا مشهورين بكذا، والمغنيين والشعراء، كل الحاجات الموجودة ديت. ودي موجودة في الأغاني الأصفهاني، هو كتاب تاريخ محترم على فكرة. فالشعر انتشر في هذا، فابتدى الوالي اللي هو خالد القصري يمنع يعمل فاصل بين الرجال والنساء في الطواف. وابتدى الفقهاء بقى المتزمتون يبتدوا يمنعوا النساء من الطواف او من السعي الى اخره. اذا كانت لها ظروف اجتماعيه الى اخره. وده اللي خلى بقى الشافعي يقول لك ايه، يقول عباره حلوه قوي، يقول لك: وحب المشهوره بالجمال ان تطوف وتسعى ليلا، وإن طافت بالنهار سدلت ثوبها على وجهها أو طافت في ستر.
يعني معنى كده ان هنعمل بقى مسابقة للجمال في الحج، والنسوان الحلوة قوي يقول لهم لا بقى انت تطوفوا بالليل. النسوان اللي هم يعني اي كلام وطحينة يقول لا انت تطوفوا النهار ما يهمكيش. ده كلام فارغ. يعني هو الحج هو اصلا للتقوى، لكن ده الموضوع الواضح جدا ان المرأة في الفقه السني كانت ضحية للفقهاء السنيين، كل شوية يمنعوها يعملوها إلى آخره، لغاية لما جم الوهابيين وأصبح الوهابيين عندهم ولع بالمرأة، ولع شديد جدا، كل حاجة يتزمتون فيها ويمنعوها من كذا ويمنعوها من كذا. يعني الواحد يخاف يصحى في يوم يصدر قرار وهابي بإلغاء المرأة. يا نهار اسود لو ألغوا المرأة، نهار مش فايت. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية في قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.